نبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، فصلوا على خير البشر. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد رسولنا النبي الأمي المبعوث رحمة. رسول الله كم أحلم لو أني أمشي بخطاك وبذا ترضى عني. السعى مسعاك يغدو همك همي، وأكون فدا دربك هلا تقبلني، وأكون فدا